ضروري ما كيمشي بالذبيحه. العريض ديال الكحل ما تذبحيش ليه، لا ذبحتيه بالغلط غتهزيه بالغ سميتو، ولكن العريض بالحمر ضروري من سيال الدم باش كيتهز، باش تجيك من الاخر، حيت الدم بالدم كيتفاهم غير بالدم، فهمتوني؟ اذا العريض ديال الحمر ما يمكنش تهز لك غير بالتباطيل. تعرفي الجلي فيك، راه عطيتكم الوصفة ديال الله نور ديال الحنه، ديريها في يدك غتحلميش من عارض عندك والتفاصيل. ولكن المقدم تيوريكش من جن عندك حبيبتي. هضر على لاله مليكة، تندير لكم الفيديو ديالها خاص اللي كيحلم بالفساد بزاف مع العائلة. هي مرض نفساني، كتكوني مريضه نفسانيا وعندك داكشي ديال كيقولوا لي داكشي ديال ال schizophrénie، وكيقولوا لي داكشي، كيقولوا اختي الطبيب ديال النفساوي. انا اختي شواف ما عندوش داكشي، تيري عند الطبيب. انا شحال من وحده كتجي عندي هبيله حمقى عندها شي مشكل في حياة جد اصل ما، وكتجي تقول لي حكا الواد في بغيتي الوصفة بنت الخانزه ديال الله نور، دخلي عندي التيك توك وتفرجي فيها، ما غنقولهاش لك انا علاش داير فيديو على قده. كيفاش كتعرف الملك اللي بغى الليلة؟ ايوا كتشوفيه اللي موقف لك على العرس ديالو ولا ذبحته ولا شغلو كتوقفي عليه الليلة. مثلا انا شكرا ويداد، شكرا بنات على الهدايا. بغيت نهضر لكم على العارض ونتعمق، زيدوني تكبيسه البنات. زكريا واش عادي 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 نذبح يدي ميمون؟ ما فهمتيش، ما فهمتكش اختي، اخويا كتخربق عليا تايا. خويا زكريا حسب ليا. إلا وقفوا. حسب اخويا راه الكاش في التليفون. خويا زكريا الا وقفوا حدايا الرجال كيبقاو يشوفوا ليا في عيني وكيقولوا لي فيك شي حاجة في عيني. ممكن يكون عندك شي مالك، عندك واحد السلبه كتسلبي في عيني. قراي غير تقراي، قراي الاسئلة ديال دوزيام كاع ما تقوليهم ليا ديال شنو هو التباريد؟ شي صاحبتك ما حاملك، شي واحد في الخدمة ما حاملك، شي حد من عائلتك كيعطيك التباريد، كيخدم لك شي حاجة في الماء ولا شي حاجة في الثلج ولا شي حاجة في الثلج الخالي اللي فيه الريح، كتبردي كتولي دايرة هكا على الخدمة. انت راه عندك الشغف باش تخدمي ديك الحاجة، ولكن كتبقى دايرة لا بلاتي حتى الغدا، لا ما قاداش، ناري كتفي ضرني، غدا جاني الرواح. خصوصا برج القوس هاد المرحلة ديال المرض، هاهي كل نهار مريضه، كل نهار حكا فيا les règles، لا بلاتي فيا الرواح، لا حكا الشارج ودخل البرد. ساعدوشي واحلى ساعدوشي واحلى متابع يدعمني في هذه الشيء بعد قلبي. البنات اللي باغيين الخدمة لدوز كت الورات وداك الشيء ديال الجواد، باغا اي حاجة في هاد ال7 ايام، ها النمرة ديال التليفون. ما نهضرش على ابراج، انا ما نصدش المليون تكبيسه. وفين فاس؟ لا كاين في كازا اختي. اهلا زكريا ياسين اخويا، اش اخبارك؟ لاباس عليك؟ كي داير مع الصحة؟ امتى بغيتي دير الليلة؟ نهار العيد ان شاء الله اختي. واش عادي ما تمشيش؟ عادي ما نمشيش، انا ندوز على الواجب ديالي، نكون في الدنمارك. انا كنت في الامارات وذبحت العيشة وقدر ربي الغرض، ماشي ضروري نمشي لبلاصه عاد نذبح ليها. سمعتوني؟ انا كنت في الامارات وكنت في شحال من ميلود ما كنتش في المغرب، وكنت في الامارات وذبحت ليها في ذبحت امي هنايا وذبحت انا في الامارات وعادي. انا الزهري وديما عيانه طالعه لي الموت. دوزي ال commentaires طلعوا. تكباس تكباس. شحال الثمن الكشف في الهاتف؟ تواصلي مع الرقم باش تعرفي الثمن، ما كنهضروش في الاسئلة في اللايفات. اللي بغات الكشف ولا بغات شي حاجة ديال التواصل شغل تعيط، ها هو الرقم ديال الاسماء تواصلوا معاه. عاودوا. كيفاش نصالح؟ كيفاش انا في الرحمة واش نقدر نجي؟ تجي عندي؟ déjà انا طلع لي السؤال. انت في الرحمة تقدري تجي، مرحبا بك، رقم تواصلي معنا. جاوبتك اختي. تكباس تكباس تكباس، والله ما كتكبسوا قسما بالله. انت قلنا لكم وصلنا 500 هدف، لا ما وصلتونا ليه، ما كاين لا هدايا. تديروا هذا اللي قال البلاطه حيد لي 60 عندك بيضاطه. لا راه مابغاش. شكون هو هذا اللي قال لك انا ميمون اللي كيبقى اللي قال كيذبح يدو؟ انا غنحيد لي دابا، نحيدو كله بلاتي، يكتب شي حاجة ونحيدو. كبسوا لي اختي، كبسوا لي، راكم تقصوني معايا. شكون مشرفين يا بعد قلبي؟ شروح بالخاطر فديتش. ايوا راه اختي داير live وقاطع ال live بسبابك مجاوبك. ها ما غنعايركش، اشنو باغا؟ ما تطوليش ما تطوليش، غنحطو لك انت ودلومك. الله يحفظك لي. دابا انت معايا باش تبغي سلامتي، جاي عندك راه الامارات. ها انت اللي عيطتي من داك النمرة فيها 335. ايه مرحبا اختي، شنو باغا؟ تكوني ساكنة في قندهار، اش باغيك؟ لاباس؟ كيفاش اولي؟ راه غناكل لك الوجه. قولي لي اش واقع، اش باغا؟ قطع لي ال live. ايوا دخلي ال live وضحكي اختي. واش انت ويلي؟ واش المراة واقيلا واكله شي حاجة؟ كياكلوا في ديك البلاد شي قرقوبي ولا شي لعبه؟ ها الله يحفظك ليا كبسة اختي، وصيفط الهدايا زعما انت برا وداكشي زائد 46، صيفط بعدا غير شي 7، صدقي شوية راه الاورو حرام. فلوس البنك خاصهم يصدقوا فيها. خاصك تخرجي، اش كيقولوا لي العشار. يلا صيفط ليا صاحبتي باش ندير لك شي تحية. الله يحفظك ليا بنت الجواد، سير الله يسهل. ما غنعايركش اختي، هيا سيري سير الله يفهم. نقول السمية عادي. انا بغيت يا ريهام يتفكوا لك داك المشاكل ويتفكوا لك خبالك. انا بغيت لك النصرة وبغيت لك العز، انا بغيت لك الكرسه في القصر وبغيت لها الكلمة والهمه والشان. point final صافي. مي كنزيد الدعاوي الجواد كيبغيو الفلوس. يلاه مشى علاش تعرفي نيتها خايبه، مشى لها الريضه. تقهرت والله. ميمون ميمشي بالرقيه، ماشي ما كيمشيش بالرقيه، ولكن الا بغيتي تحيدي ميمون بالرقيه خاصك الايمان القوي، وخاصك الصلاه، وخاصك الستره، وخاصك ايام الليل، وخاصك تحجبي، وخاصك ما تفرجيش، وخاصك ما تفسديش، وخاصك ما ديريش بزاف د الحوايج. الا بغيتي ميمون يمشي لك بالرقيه. اما الحبيبة ديالك كنتي كطاسي طاسي وندخل سوق راسي وصاحبك وما كتوضيش وما كتصليش وما كتستغفريش وكتمشي عند الراقي، عادي جنيك سوا ولا طولانط، اش كيدير الراقي؟ ملي كتكون غادا عند الراقي تم غادي معاك غادي معاك غادي معاك غادي معاك غادي معاك غادي معاك، كتوصلي حيت bloqué ما عجبكش bloqué، كيتم غادي معاك غادي معاك غادي معاك غادي معاك، كتدخلوا توصلي عند باب الراقي كيبقى يتسناك في الباب ديال بحال كمكسر الباب ديال الراقي، انت كتدخلي كتدخلي ضربوك مزيان وكتبقاي تمرقل بالراقي وكتدخلي ضربوك مزيان، كتخرجي كيتلقى لك تيقول لك انا عاوتاني، فهمتي؟ اما حبيبه ديالي الا كان الايمان قوي الرقية غادي تجيب لك النتيجة. وحنا ماشي ضد الرقية وما ضد القران، غير دوزي modérateur، غير ماشي ضد الرقية وماشي غير حنا ماشي ضد الرقية، ديري الرقية ولكن الرقية خاصها الايمان القوي، خاصك تكوني الصلاة والعبادة. خصو يصيفط ليا كيس ما نعرفش نصيفط ليه انايا. حلو في البرودة باش كتحلي شي ثقافات. المهم كاين شي خدمات ما كنقولهمش في ال live، وكاين شي خدمات كنخدموهم للناس معينين، حيت كل واحد وشنو عنده بالضبط. اما اللي عارف شنو عنده بالضبط وشنو باغي بلا ما تحتاج تهز الخط، غنخدم لك الخدمة ديالك وملي غنسالي الخدمة راه غادي 3 ايام غنهز لك الخط. بغيتو الغسيل ديال لاله عائشة؟ Oui. جاوبوني. Oui, وعليكم السلام. Oui عليكم السلام. تقول السيدة عندها البيرو في بورغون، حنا جالسين في الرحمة. شنو قالت عريريه؟ مرا ولا راجل؟ الو لا انت مغربية اختي مالكي؟ كيفاش اعوذ بالله؟ يحسن لك الشرف ولا حد الشرف بنت الخالد اللي تقولي اعوذ بالله على المغاربة، وانت اللي معيطه على المغاربة. انا ما عارفكش حتى فين تيقطر فيك السقف. تحبيني ولا ما تحبينيش؟ المغربيات تاج راسك. ليش انا لما قلت لك انك انت مغربية قلت لي الله يستر؟ ليش لي الله يستر؟ لانك غيرانه من المغربيات. قولي للحين لو تبيني الحين اتكلم معاك، يقول لي للحين ابغى اسمع منك، اسمع منك انه المغربية تاج راس العالم، هيك ابغى اسمعك حبيبتي. انا هذه شي شمكاره معاها هي مقطعه. هما انا علاش اختي قالت لي، علاش قالت لي، علاش ما قلت لها مغربية قالت لي الله يسر؟ كيفاش الله يسر؟ علاش اعوذ بالله؟ من اختي كنخلعوا الزين والجمال كيتشي زورك بلا ما نبقاش الهضرة ما تشرحيش ليها. اش قلت صاحبتي؟ شنو نهضر معاك انت المغربية؟ شوف يقول لي لا بغاتني ندوي معاها دابا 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 في اللحظة اللي كدوي تقول المغربية تاج راس العالم. هكاك على عيني ولا راسي. مرحبا اختي، شنو حب الخاطر؟ انا ما تفهمين علي حبيبتي، ترى اتكلم خليجي واتشتغل مع الخليجيين، انت بس اللي مو فاهمه. خاصها تهز الخط، خاصها تهز الخط. خليك معايا دقيقة بلاتي نعطي تحية للناس ديالي، تحية واحلى تحية لخويا ياسين ولد اختي والشريفه لاله عيشه، والله يسهل عليه. شوف نقول لك اختي واحد جوج كلمات، قولوا لهذاك الاماراتي اللي حداك المواطنة الا بغات الخط ادخل الواتساب تصيفط message غتقول لها الدريه شحال ثمن ديال الخط بلا ما نخرج معاها اللعيب. طرشي لي رسالة على الواتساب عشان البنت اللي معايا تقول لك ثمن الكشف وطريقه الكشف. فديتك ولا بعد احبكم احبكم. زدت اختي شوية كنقول لك ديما ربي يخليك اختي لا يخطيك. قولت انا كنحبك من قلبي. OK قولها طرش لي ال message على الواتساب. انت اختي منين جاية؟ جاية من شي دير بدين امك كله جناوه باينة كتلبسي كولون وتقب من الجنب ياكي قرايديه بنت كازاتيه. ها بنت الرباط ولكن باينة فيك patronne وهكا معلق لك شي ثلاثة ديال الكرادات باينة مدوزه الصوله. درويشه حنينه مسكينه. كاش قالت لك، اش قالت لك علي على رفيقتي شبالك علينا وقلت لي بلالي عليك انت اللي معيطه ليا باش عارفين نهارك كحل وتنهارك مسنونك مسنون. راه غنحطوا لك واخا يكون المخابرات، واخا الامارات يجيو يهزوني من المغرب، حاشاك وما شاك، كنت ما يتعشى حداك ولا ما تنعس حداك. المغربيات الرياض والبيض والجلسه مع القياد، الجمال والدلال والغنج والشعورات حبيبتي، البيض بياض هكا. لا حبيبتي ما راح اجي الامارات، اللي يبغاني اجي عنده لاي بلد لازم يخلص الفيزا والدار. طلع ما طلع، طلع ميمون هو الاول. قلت لها شنو كاين؟ قلت لها ميمون واخد عندك. قالت لي فايته عطية الحولي. قلت لها ماشي مشكل. هكا بحال هكا شعبان. قالت لي فايته عطية الحولي. قالت لها اه. كان شعبان بحال هكا. قالت لي عطية الحولي. قلت لها حبيبه ديالي بغيتي تهزيه؟ قالت لي، قلت لها غيتهز بالعجل. ناضت السيدة مسومة ما عندهاش البنت، كان عندها وداك الشيء مشى صافي توقفات. ناضت ثاني البنت شرات، ناضت البنت مات توحيت وشرينا العجل باش نهزو عليها. شرينا العجل، ذبحنا العجل وكنا سالينا داك الشيء. الدريه تنفسات شوية، دازت هادشي في شعبان، داز 3 شهور، داز 3 شهور على البنت. بدا كيزف على حمو، مالو حتى هو عارض وكانت كتعطيه. جات عندي عاوتاني هزنا الحساب شنو كان حب، كان حمو كان تياخذ الحولي. شنو خاصو ياخذ باش يمشي؟ خاصو العجل الحبيبة ديالي باش كيتهز. غيدار العجل، غيدار العجل وغيتذبح. مؤخرا حاط الفيديوهات ديالها، ولكن هي حاط فيديوهات هي كتجذب عندي، هي الوحيدة اللي حاطه في تيك توك كتجذب في حمو. عاوتاني غيتذبح العجل، غيتذبح العجل ديال حمو، غيتهز حمو، غيوصل الميلود، غدير الواجب ديالها ديال لاله عائشة الحوليه. الحمد لله يدار العبرة، راه كاينين الناس بزاف كيتفرجوا فيا. حتى جاني واحد الخبار من البارح عيطوا لي، كنقسم بالله ما كنكذبش، ماشي جابوا لي الذهب ولا شراو لي ولا جواز. انا كنعاود لكم هذا الموضوع، جا كنهضر على العارض وجبت اكبر مثال عندي. البنت كان جوج عوارض، كان عندها عارض من الحمر وعارض من الكحل، هذه اكبر مثال. ودوزت لي بجوج العجول، عجل مور عجل، ما قدرتش. دوزت العجل الاول ملي ناض على الاخر دوز. دابا ان شاء الله عيطوا عليا عندنا العرس نهار الجمعة وغندير لكم ال live. عارضين عليا وموجدين لي ال cadeau نتاعي. دابا اختي انا غندير cadeau وموجدين لي ال cadeau ونحضر ندير العرس. البنت تزوجت وما كانتش عندها الفكرة ديال الزواج، وما عندهاش الفكرة في المخيخ انها تزوج، ما كانتش في المخ ديالها، ما كانتش. وهي الا كانت في ال live راه غتصيفط ليا في المخ ديالها انها تزوج، ما كانتش. المشكل تاع عوارض السحر تروبيله خربقوا على الحياة ديالها، فهمتوني؟ يعني العوارض تاعي يخربقوا، تيدخلوك لواحد كيدخلوك للسدار، كتروب لك حياتك. تمشي معاك المازاكو تقمري ولا نجمع الفلوس؟ وسمعي وكنت شوفي، سمعي سمعي الاماراتية المواطنه، سمعي كنت مقاوده عليا حاشاكم. قالت لكم، قالت لك كنت مقاوده عليا، سمعي قالت لك كنت مقاوده عليا، بغيت نشفر راس، بغيت نشفر اختي. هذه شي يقولوا لها، شي يقولوا لها فوطه ديال مازاكو. قالت تقول يلاه غدا هذيك اللي كتجي de ménage ولا شي يقول لها hôtesse de l'air ولا شي يقول لك l'hôtel de l'air وداك الشيء. ديك المراة قالت لي واحد الفوطه كانت، قلت لها نسيت، كنت غنجمعها معايا في الفاليزه حيت عندي اختها، والزواقه من جبتها من عند اختها، تعرف الكذوب. المهم اختي شوفي، من تجي ما كاين لا هادشي اللي قلتي مازاكو ولا داكشي. انا كنبغي الا جات عندك ليا، انا راه جات عندك كويتيه شنا ورانا احسن منك انت، واخا تكوني ما عرفتش شكون، سمعتيني؟ جات عندي كويتيه طبيبه ديال التجميل حتى الكازا وجلست معايا في داري وتواضعات. شوفي هبطي صوتك، هبطي صوتك ولا غنكدو لك دابا. احترميني. كيفاش انا شو وي دابا الاماراتية يقولوا لي عاش كنيتها، عاش كنيتها، والله ما نقولها في ال live. يقولوا لي ال شنو، والله ما نقولها. قولي ال شنو، شكون هادو؟ ما معروفينش كاع، ما عندهم حتى ريال هادو، والو. كان الله لا كان عندهم تكون عندهم شي 100 ناقه. ايوا قول اختي وهي كتحدى. لا حبيبتي، بغيتي ديري لي القالب، شوفي فيا، بغيتي ديري لي القالب باش نقول انا كنيتك هنا في ال live وتجي déclarer بيا؟ non حبيبتي، ما كيدارش لي القالب. باش شوفي شوفي خليك معايا، شوفي شوفي خليك ما تهضريش، غيسمعوك. سكتي سكتي، غنبلوكي واحد القواد فحال وجهك. ايه طيحي روح الشراب. لا ماشي بزاف الشراب، ماشي بزاف الشراب، العلاقة بالكحل هما الدخان والقهوة كحلة، هما فيهم اللي كيسكروا ولكن ماشي غالي، قليل. ماشي خصني غادي اي حاجة غنسميهم في الجنون. تشتري سكري قلبي الهضرة قولي ميمون سكرني ولا حمو سكرني. ها ولا اختي حق الله، شي صحابات الجوانات كلهم عندهم ميمون، ولاد الجوانات ميمون مباشره. ميمون حبيبي العزي ديالي، صحابات القهوة كحلة ميمون حبيبي، اللي ما تيحملوش يديروا المكياج. ميمون حبيبي اللي ما عندهمش مع الكساوي وما عندهمش مع الالوان، كيبغيو يلبسوا الالوان unique، تيبغيو يلبسوا ال simple وتيبغيو يلبسوا الكحل بزاف وما عندهمش مع الالوان، وما يعجبهاش الحال تلبس كسوه تحشم من راسها، وما يعجبهاش الحال تلبس جلابه تحشم من راسها. كيجي هذاك الشيء في شكال جلابه، ممكن جلابه كتخنقها، ولكن كسوه قصيرة بحال كتحشم. هذاك راه هو كيدير لك هكاك، انت كيما كتسويش، انت فمك قادوس وقرقاره، ولكن في هذاك الشيء ديال العرا ما كتقدريش. انا قسما بالله اختي، ها الرقم يا اختي، بقيت فين هو رقمك؟ ها هو رقمي، سمعتوني؟ يعني العريض oui. وكاينين كتقول شي وحده كتمشي كتغنماكي، كتمشي كتبقى تماكي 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 تماكي، تيخلي هذاك الميمون كتبغي تخرج، كتشوف وجهها في المراية كتقول انا ويلي ويلي ويلي، كتحشم تطلع طوموبيل تتمسح العكر، ويلي ويلي ويلي، ناري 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 مالي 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 هاد الحالة، ناري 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 ويلي ويلي ويلي. انا ما فهمتش اللي بغى بزاف، كتولي رجالية السوق ما هادو اللي عندهم اكثر تيكونوا لاعب فيهم بزاف. والصنداله ما كتعرفش تلبس بلغه، ما كتقدرش تلبس بلغه، ما كتعرفش تلبس بلغه، ما كتعرفش تمشي بالبلغه، كطيحها البلغه هذه البلغه ما تعرفش تجيبها. ما عندكش الملكاس، كنتي نسويه تمشي بالبلغه. ما ميمون تيمشي حفيان كاع ما تيقدر، ناري بصح والله ما تلبسي البلغه اللي عندك ميمون. واللي عندهم ميمون بالطابع ما كيتشعش ليهم الفاخر. بنات ميمون كتبوا لي والله ما يتشعل ليها الفاخر، دير فرينه الفاخر تشعلها والله لا شعلت ليها. البنات ديال الكحل والله لا تشعل ليها المزمرة الفاخر. يلا كتبوا لي انا اللي عندهم ميمون والله ما كيتشعل لها المزمرة الفاخر. والبنات اللي عندهم ميمون تسكن عندهم الخالة في الصدر، اللي تيكون عندهم ميمون كيكون اكثرية عندهم الخالة في الصدر. ولكن اللي ما دايرش الفاخر ما يسالش، هو ما يسالش. تبغي تسوي ما يسالها فاخر، تبغي تشعلها تبخر ما يسالها فاخر، تبغي دير عاد فوسيخه تشعل الفاخر، دير شي الفاخر كيشعل فوق البوطه، هو احمر، ها هو احمر الفاخر فوق البوط، كتهزي يا الحبيبة ديالك كديريه فوق المجمر تيكحال تيرجع بحال كيما كان، كيولي يبان لك خانز وما كتحمليش وما باغاش تشوفيه وكتكرهيه. ولا لا على هذه النقطة واش بصح كيكحل الوجه، تيكحل الوجه، تيقج الوجه، تيزرق السيفه. جاوبوا على هذه النقطة البنات اللي عندهم العريض اللي كدير السكولوكو مع شي حد من بعد ما كتبقاش تحمله، جاوبوني بصح. بيها ما حيت لا ماشي بيها هذيك، بيها بالعكس، بيها السلابه، بيها كتشد الراجل العريض عريض. الا au cas où درتي شي حاجة مع شي حد كتسالي، بعد انت باغا تمشي بحالاتك وكتكرهيه. واش الجن تيكذب؟ الجن تيكذب. الا كان عريض تيكذب، ماشي الملك، ماشي الملك تيكذب، الملك ما تيكذبش. العوارض كيترهطوا، كيبقى يتلون وكحل الحربايه. بصح هادشي كيبقى قسما بالله. الراجل اللي كتكون عندك العريض، الراجل تيكون عاجبك وحمقى عليه وغتسطيه عليه ومزعوطه فيه، كتشوفي ريوك كيدلع على داك الراجل، كتقول هذا هو اللي بغيته، هذا هو حلم حياتي. كيجي كديري السكولوكو كتكرهيه. ولا لا؟ كيفاش تحيد العريض بالابطال؟ كنتي عمرك ما تبحثي لي بالابطال، حتى من نمره اسماء كنقسم لك بالله تنقول لك اللي كاين، راه ما تنقولش شي حاجة ما كايناش. الله يمك وعندك العريض، كيجيك شي عارض وشي واحد درتي معاه السكولوكو ولا هو تيهرب، ولا هو يدير لك صغيده حفيظ، كنت تقولي ويلي على مالو هذا هرب. ايوا الحمام مشينا ليه، la cire درناها، Victoria's Secret رشيناها، كلشي درناه. علاش هذا الشيء؟ الراجل هرب، فيه ريحه الصون، فيه ريحه الميرنا، الشعر وغسلته، البسول وفركته، الحمام ومشيت ليه، السيجارة حسناهم. اشنو اختي؟ كلشي درتيه. نهضر لكم على ميرا بلاتي دابا كنهضروا على العريض. قلت لك كلشي قديتي، الراجل كتجي مزفره ما كيبقاش يحملك. وملي كتكوني كي المالينوا كتكوني ما موجده ما والو، كتكوني ما موجده ما والو، كديري شي علاقة سكسيه داكشي كيطلع لك فن وتيعجبك الحال وكيعجب هذاك الانسان. كيفاش خلينا في ميمون؟ خرجت على الموضوع واقيلا. كبسوا ليا هذا واحد ماشي في ميرا اختي. هضري معايا اختي، الناس اللي intéressés الكشف، الناس اللي باغيين الكشف ولا باغيين يتواصلوا معايا على يلاه هذا، يلاه راه كنساهم فايدين لا بزاف. فهمتوني؟ يعني شي سؤال ناضي، شي سؤال ناضي، سؤال ناضي في العوارض، باش السؤال يكون ناضي باش نفتحوا به موضوع. يلا.